عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم الحصاد القرآنية، ونحن في كتاب الحج، وهذه الحلقة رقم 738، وفيها إشارة عن التيسير في تشريع الحج. عنوان الحلقة التيسير في تشريع الحج، وعرضنا لملمح أساس من التيسير في أن ربنا سبحانه وتعالى جعل الحج 4 شهور. موسم الحج 4 شهور، من ذي الحجة، محرم، صفر، ربيع أول. ولك فمن فرض فيهن، يعني في أي وقت من الأشهر الحرم دي بيروح 3-4 أيام يحج ويرجع. هذا منتهى التيسير. وتعرف التيسير ده بقى لما تبص لموسم الحج الأيام دي وتلاقي فيه ملايين بيزدحموا في مكان واحد في وقت واحد. يعني تخيل ربنا سبحانه وتعالى لما قال الحج أشهر معلومات، كان عدد الناس اللي بيحجوا كام؟ يعني كان عدد المسلمين كام يعني؟ واللي يحج منهم كام؟ 1000. وقدامهم 4 شهور، أي واحد منهم من أول موسم الحج الأكبر اللي هو بداية الموسم لغاية آخر ربيع أول يقدر يحج. هنا منتهى التيسير، لا أكتر من كده بقى. ده ربنا يعني قال واذكر الله في أيام معدودات. فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه. واحنا قلنا الكلام ده قبل كده، بمعنى انك انت واحد، طبعا انت بتقطع المسافات. افرض انت وصلت الى مكة وانت راكب ناقة او راكب كذا، وصلت الى مكة قبل يعني في نهاية ذي القعدة، ربنا يسمح لك ان انت تبدأ الحج يومين قبل الموسم. طب افرض انت جيت متأخر في ربيع الأول، جيت مثلا يوم 28 ربيع الأول، ومش هتكفيك المدة، فأنت إذا ربنا أداك برضه مهلة يومين بعد انتهاء ال4 أشهر الحرم. وده معناها واذكر الله في أيام معدودات، 3-4 أيام في الحج، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه. هذا تيسير هائل بالمقارنة بما يحدث اليوم. ولكن هذا التيسير في الحج هو ملمح من ملامح التيسير والتخفيف في شرائع الإسلام. شرائع الإسلام كلها مبنية على التيسير والتخفيف، لأن الذي خلق الإنسان قال سبحانه وتعالى يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا، فالإنسان ضعيف. وبالتالي بقى التخفيف أساس في تشريعات الإسلام. لما مثلا هنتعرض في كتاب الصيام لموضوع الصيام، هتلاقي ان الكلام عن الصيام يعني 2 تقريبا، لكن بعد كده معظم الآيات كلها في التخفيف، في حكاية بقى يعني الذي لا يستطيع يدفع ايه، يعمل ايه، الى اخره. في الصلاة اللي هي كانت عوينة كتابا موقوتا، ممكن ان تصلي وانت يعني راكب، وانت سائر، وانت مترجل، وانت نائم. اهم شيء ان تراعى التقوى. هو احنا قلنا او نقول ان التيسير او التخفيف او رفع الحرج من ضمن مقاصد التشريع، لكن لابد ان تكون مرتبطة بالمقصد الاكبر من مقاصد التشريع، وهو التقوى. فانت حين تأتي قبل ميعاد الحج، او تضطر ان انت تكمل الحج بعد انتهاء الاشهر الحرم، يعني في شهر ربيع الثاني يومين او 3، ربنا سبحانه وتعالى يعني يجعل هذا مرتبطا بالتقوى. اهم شيء ان تتقي. برضو حين تصلي وانت في اتوبيس او انت في طياره ومش الى اخره، خافت ضياع الوقت، يعني لابد ان تكون خاشعا، ولابد ان تكون متقا فيما بين الصلوات، وهكذا في الصيام، وهكذا الى اخره. فالتيسير في الإسلام أو التخفيف في الإسلام مرتبط بالمقصد الأكبر، وهو التقوى. طالما أنت تتقي فكل العبادات وسائل للتقوى، وربنا جعل هذه الوسائل، جعل فيها تخفيفا وجعل فيها تسهيلا وتيسيرا. برضو في موضوع الطهارة، في الآيتين اللي هم في سورة النساء وفي سورة المائدة، في إشارة واضحة في آية
وضمنية في آية أخرى على إن إيه؟ إن فيها تيسير. و ربنا سبحانه وتعالى بقى يعني يتحدث عن التيسير عموما، فيقول سبحانه وتعالى: وما جعل عليكم في الدين من حرج. يعني الحرج يعني هو المؤاخذة أو الثقل أو كذا أو كذا، يعني لا تتحرج من أن يعني تمارس التيسير اللي ربنا سبحانه وتعالى يعني أجازه لك. وربنا قال: ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، في الآية 178 في موضوع القصاص. وربنا سبحانه وتعالى قال في الآية 185: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. فالتيسير موجود في كل الفرائض، وفي تشريع الحج بذات نفسه فقط، فإن أنت تحج قبل الموعد بيومين أو تتأخر بقى الموعد بيومين، لا، أيضا هو ليس فريضة على الجميع. الحج على المستطيع، لمن استطاع إليه سبيل. أنت مش قادر تستطيع، أنت مريض، أنت فقير، أنت مش معاك إمكانيات، لست مطالبا بهذا. الذي يطالب بهذا ويؤاخذ بهذا هو المستطيع، وهذا المستطيع إذا لم يحج يبقى يعني إذا كفر بنعمة الله سبحانه وتعالى. برضو افرض هناك ظروف، واحد مستطيع لكنه لا يستطيع أن يحج عشان خاطر يعني ظروف إن هو ممنوع من إن هو يروح هناك، جات له عارض في السكة اللي هو الإحصار، فربنا سبحانه وتعالى برضو من التيسير قال له يعني اعمل كذا واعمل كذا. فبالتالي يا اخوانا التيسير اهم ملمح من ملامح تشريع الحج. اهلا وسهلا بكم حبيبي ونرجوكم على القرآن في قناة اهل القرآن وفي موقع اهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.